السلام عليكم. بالنسبة للدرس ديال اليوم غنشوفو كيفاش نصايبو هاد البراشر. ديجا كنت عطيتكم هاد التمرين. بالنسبة لي صايبو برافو عليهم صراحة، كاينين اللي صايبوه مزيان غير غادير. غنشوفو دابا كيفاش نصايبو الريكتو ونصايبو الفيرسو لي دو. دونك في النهاية ديال هاد الدرس خاصكم تصايبو الفيرسو. الفيرسو راه ساهل، ولكن غنتعلمو تقنيات جداد، غنشوفو دي تكنيك جداد. دونك أول حاجة كنحل إلى الان ديزاين وتنكري دوكيمون جديد. نجابو هنايا مسألة مهمة، هنا عندنا غير الريكتو والفيرسو، يعني دو باج. دونك اش غندير؟ نحط دو باج. باش غنبدا بالباج الاولى. فيسين بيج ما نخدمش بها، علاش؟ حيت عندي غير ريكتو والفيرسو، دونك راني محيدها. فوالا دي اول نقطة. تاني حاجة غنختار اكات، يعني غنخدم على ورقة لاطاي ديالها اكات. داكوغ. غنخدمها عرض. نخدم عرض علاش؟ حيت هادي عرض. داكوغ. غنشوف عاوتاني النومبر دي كولون، شحال من كولون غيكون عندي في كل باج. دونك هنا نستعمل ثلاثة لي كولون. هنا ليسباس ما بيناتهم. هنايا الا بغيت نخدم لي مارج نقدر نخدمهم هنا، ولكن نشوفوها خلينا ندخلو للتمرين ونشوفوها. داكوغ. دونك نكليكي على اوكي. دونك هذا هو الدوكيمون اللي بغيت. دونك عندي الريكتو والفيرس، ولكن هاد لي مارج ماشي هما اللي نخدم بهم. بغيت يكون كلشي قد علاش؟ حيت غادي تطوى هادي، الا تطوات على 3 ما غيجيش هادشي مقاد. دونك هنا خاصني نريكتيفي. باش كنريكتيفي لاباج ديالي لياوت مارجين. دونك هنايا نتابعو، هنا عندي لي مارش تقريبا في 12 مليمتر، هنا ما بين الفوق والتحت، وعندي القتر هو بين هذا في 4. دونك انا خاص يكون عندي كلشي قد. دونك نجي باغ اكزومبل هنا وندير مثلا 7. نورك لا طابيلاسيون ونجي هنا اوغمونتي 7. دونك نتابعو معايا تقادت لي مارش. دونك كلشي ولا بحال. داكوغ. غندير هنايا enable layout. فوالا دونك هي تقادات. نتابعو معايا هاد لاباج متقاداتش، دونك غندير لها نفس الخدمة layout. دونك نجي ندير set. داكشي هنا إلي بريفيرابل من الديبار نقدرو من الوقيته ديال لا كرياسيون نقدرو نبريسيزيو هادشي. دونك حنا بغينا غير نعرفو، دونك هذا هو لوبجيكتيف. داكوغ. دونك قسمنا هادي على 3. هنا عندي لي سمارت جايد، نقدر اجوتي يعني هنا فين غتكون البلي، يعني الطوية. نتابعو معايا سمارت جايد تخدم غير على هاد لاباج، ما خدمش على هادي تاني نقدر ندير لها نفس المسألة. فوالا دونك راه كل باج سيباري. واخا دونك هادشي اللي بغينا. غنشوفو ليماج شنو عندنا. اول حاجة دائما خصني نفكر قبل ما نخدم، كنشوف التصاور، نشوف الكتبة، نشوف لي زون، يعني لا ديسبوزيسيون ديال لي زون. عندي زون بيضاء، زون خضراء، زون كحلة. داكوغ. دونك هادي بيضاء نقدر نخليها خاوية، ما نديرش لها لاغيير بلون. هنا عندي ايماج واخدة جوج لي كولون. داكوغ. هنا عندي ايماج فهاد لو كولون، وكاين واحد لابارتي اخرى خضرا هنايا. دونك نحاول نطراسي لي فريم اولا لي زون. اول حاجة شي مثلا نتابعو معايا هادو لي فريم، هذا الغيكتونغيلير باش ميتخلطش لي كومبينا. دونك انا خدمت هادي. دونك لا الت سيليكسيوني outil de sélection alt dupliquer. D'accord. Donc
غنجيب عاوتاني هنايا ونخدم فوالا بسط الصورة. غنجي عاوتاني لا انتبهوا معايا خليت ريكتونغيلير، هنا خصني ناخد فريم. داكشي اللي قلت لكم انتبهوا لا تغلطوا. فوالا دونك عاوتاني هنايا عندي واحد الفريم اخر تقريبا ديال الصورة بحال هكذا، وعندي عاوتاني بحال فريم اخر. داك دابا نمشي باش تصاور. نقدر ناخد هادي وهادي نجرهم هنايا نغيدوي لو دوكيمون. انتبهوا واخا نغيدوي لو دوكيمون تيبقى هو خدام بهم. كليكي هنايا وتنكليكي هنايا باش كنقادو التصاور. ديجا عرفنا كنمشيو نقادو من هنا، ولكن انتبهوا معايا شنو غنديرو دابا. كنمشي اوبجي فيتين دونك هي هادي. انتبهوا الغاكورسي كلافي Alt Shift Control C. دونك انا الغرض ديالي هو نتعلم لي غاكورسي كلافي باش منبقاش كل مره نطلع هنا الفوق ونكليكي. دونك يسيفيني سيليكسيوني كونترول شيفت الت سي. دونك حتى هي نفس الخدمه غير لي غاكورسي كلافي. داكور دونك صوصي لي بارتي مزيان. غنسيليكسيوني هاد لا بارتي اللي خصها تكون بالفيغ. غناخد لا بيبيت نكليكي دونك صافي مزيان. نسيليكسيوني هادي حتى هي لا بيبيت دونك مزيان. دونك هنايا ناخد لو نوار فوالا. انتبهوا هادي تبلي خارجه شويه دونك تقاد فوالا. هنايا داكشي علاش انا درت دي روبير باش يكون كلشي مقاد. داك دونك سي بون. دونك انا تراسيت لي زون. غنهبط لا دوزيام باج ونتراسي دي فريم جداد. فريم ناخد مثلا الفريم. انتبهوا الخطأ اللي وقعت فيه هو انني قبيله ما خديتش من البداية، ديال لو دوكيمون. داك هذا هو الخطأ اللي ارتكبت علاش ما جاوش الفوقانيين مقادين. دونك الت دونك دابا راه مقادين. اوكي كنت بديت من هنا وما بديتش من هنا، داكشي علاش ما جاش داكشي مقاد. اوكي دونك نمشي للتصاور ناخد لي شيز لين 1 2 3 glisser réduire tac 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 sélectionner le tout CTRL ALT SHIFT C. هادي باش مزيانه الراكورسي كلافي بلا ما نطلع هنايا. داك دابا صوبنا لي زون. اجي نشوفو التكست. شوفو التكست عندنا هنايا كارسون، عندنا هنا واحد لو تيتر. انتبهوا عندنا لالينيومون اليمين وهنا لالينيومون اليسار وهنا لالينيومون اليمين. غنمشي لهنايا لوتي تكست غنكتب كارسون. داكوغ لالينيومون اليسار نديرو اونغا اللون في البيض. داكوغ ناخد هادي نجيبها. كاين واحد النقطة مهمة هي دابا بغيت نشوف انا الشكل. دابا انا كنشوف غير لو روبير هنا و لي تراس، بغيت نشوف الشكل كيفاش غادي يبان. دونك تابعو كنجي لهنا تنكليكي على هاد البوطون باش كيبان ليا لو دوكيمون ديالي كيفاش غادي يبان. شوف لو دوكيمون ديالي كيفاش كيبان. الا رجعت كليكيت على هادي كيبانو لي روبير. متفقين؟
داكوغ. دونك نشوف هنا العنوان اللي عندي، دونك هذا هو العنوان living will be best. داكوغ. دونك غنجي لوتي تكست سيليكسيوني هادي كونترول في. هنايا انتبهوا معايا عندي living well is، خصني نرجع للستار. دونك انا شنو تندير كونتري كونترول ا بور سيليكسيوني تو بوليس، نشوف اللون ابيض. داكوغ. نجيب هادشي نجيب هنايا فوالا. نتابعو عندي واحد ليسباس قبل من تي خصو يتحيد باش يجي داكشي بيان اليني. داكوغ. دونك انا مزيان نشوف فوالا بارفي. واخا كاينه مسألة، نشوف دابا هاد لابارتي هنايا التكست اللي عندي هنا كوبي. تابعو نقدر نجي ندير كونترول في ديريكت. الا درت كونترول في ديريكت كياخد هو الفريم اللي بغا و تيحط. نتابعو معايا، ولكن هنايا نتابعو عندي غير هاد لابارتي، البارتي ما عنديش، مخصنيش نخدم هنايا، يعني بحال كنحافظ على الجمالية ديال الدوكيمون. دونك نجي هنا تابعو باقي عندي التكست، وكنمشي لوتي تكست. دونك تابعو ملي تيحيد ليا داك السامبول بالحمر يعني راه مبقاش عندي ايرور. يعني كاين واحد المسألة، هذا كاين عنوان نقدرو نديرو اونغرا لو فوالا. دونك هذا هو الدوكيمون صافي مزيان. نشوفو لابارتي الثانية، عندي هنا تكست وعندي لوغو. داكوغ. هاد اللوغو راه بإليستراتور، دونك هنا غنشوفو كيفاش كنخدمو إليستراتور، كيفاش امبورتي لي فيشي إليستراتور من إنديزاين. أول حاجة نطراسي واحد لازون، واحد لازون هي هادي. نقدر نطراسي حتى لازون ديال اللوغو. دونك وحدة الكتبة وحدة اللوغو. دونك كنمشي ندير الكتبة كونترول سي، ونجي هنايا كونترول في. دونك هنايا حيد كاع هادي، انتبهوا معايا باقي خصني نقاد هنا، ولكن انا مبغيتش التكست بحال هكا، بغيت يكون جوج لي كولون بحال كيف كاين هنايا. دونك انا شنو تندير، ما تنكريش هادي بوحدها وهادي بوحدها. دونك هنايا كاينه تقنيه جديده اللي ما شفناهاش، كنمشيو لاوبجي تكست فريم اوبشن ولا كونترول بي، وهنا تعطي لي نومبر دي كولون ديري جوج. تابعوا معايا راه هو صايبهم على جوج لي كولون، يعني هذه التقنيه اللي ما كناش شفناها. اوكي. بالنسبه للوغو تمشي هنايا فوالا، هذا هو اللوغو. تابعوا معايا غندير دونك نقدر نصغر هاد لازون، نصغر هاد لازون شويه فوالا باش يبان اللوغو مقاد. داكوغ. دونك هادي هي لا بروميير بارتي من ليكسيرسيس. دونك انا نقدر نزيد نصغر الخط ونخلي هاد ليسباس هنا. كاينه مسألة أخرى
شوفوا هنا كاين واحد التناسق ما بين الصورة وما بين هاد الفريم، هي خاصها تقاد. دونك نتابعو. أول حاجة اللي نهبط هادي، نقدر نهبط غير بلي راكورسي يعني لي فليش، نجي هنا داكوغ، نجي لو دوكيمون فريم، فوالا. دونك هنايا تنجيب نحاول نجيب داكشي مقاد. اوكي، هادي نصغروها شوي صافي. نقدر نجيبها اليني ولا جيستيفي هكا. اوكي، دابا مزيان. واخا نهبطو لابارتي التانية. البارتي التانية شنو عندنا؟ بدا واحد لازون هنايا هي هادي، كاين واحد ليزون هنايا نصيبوها. نتابعو. نقدر ديريكت بلا ما نجلس كونترول دي، انا مسيليكسيوني ندير كونترول دي شيمو، فوالا. ديما تنقاد كنشوف شكون اللي مناسبة، واش الطول ولا العرض. دونك هادي الشيما ديال الفوطا، هاديك لي ميزور ديالها. دابا يبقى لينا تكست، غنمشي لوتي تكست، سيليكسيوني بدل التكست اللي عندي 3 ديال لي كولون، 3 لي بارتي، وغنجي هنايا غنسيليكسيوني هاد البلاصة اللي يكون فيها التكست، غندير كونترول في. تابعو معايا، كنسيليكسيونيت، غنجي هنايا اوبجي تكست فريم اوبشن، 3 ديال لي كولون. نتابعو معايا، نمشي لوتي تكست، فوالا. دونك هنا نقدر نستعمل 15. اوكي، ابخي باش يجيو مقادين. دونك اون فان دو كونت تنحصلو على ديبليون 3 فولي اللي استعملنا فيه الصور تكست إليستراتور. تعلمنا تقنيات جداد كيفاش نقسمو لا زون دو تكست. غتبقى المسألة أخيرة بالنسبة إلى شي واحد مثلا بغا يتراسي أو يحدد لي زون دامبريسيون، يعني داك الهامش فين يقدر يقطع. نشوف دوكيمون سيتاب، تابعو. غنجي هنا مثلا غندير 3 مليمتر طابيلاسيون، فوالا. نتابعو معايا مزيان شنو غادي ندير باش نحدد الهامش ديال التقطاع. دونك غنجي هنايا، دونك هاد لابارتي لا يقدر هو يقطع فيها، يعني ما بين هنا وهنا. دونك نجي اون برانسيب هادي هي الخدمة اللي تيديرو في الطباعة باش كيتفاداو انهم يقيسو لك لو دوكيمون. دونك هنايا هاد لابارتي يقدر يقطع فيها هو اللي بغا. فوالا. دونك هنا عندو فين يضرب، هنايا اوسي. دونك نتمنى ان الدرس يكون مفهوم، ونتلاقاو في الحصة الجاية. دونك هاد لو دوكيمون il est prêt pour l'impression.